احنا العفاريت كانت ماشية معانا في الشقة كده. يعني احنا موجودين في شقة طالعين ننبسط طالعين نصيف. يعني كانوا ماشيين معانا واللي هم بيتحكموا في كل حاجة في البيت. يعني كان مصيف. استغفر الله العظيم يا رب، يعني لازم تاخدوا احتياطاتكم وتفهموا كل حاجة انا هقولها لكم في الفيديو ده عشان ما تقعوش في اللي احنا وقعنا فيه، وتشوفوا اللي احنا شفناه انبهار. يعني مش عارفة الفيديو ده هيكمل ان انا اقول لكم كل الحكاية من اولها ولا لا، بس خليني ان انا ابدأ وبعد ما احكي لكم اللي حصل لنا. لو حسيت ان انا طولت عليكم هبقى اعمل لكم جزء تاني تسمعوا فيه اللي حصل. بس قبل اي حاجة اهلا وسهلا بكم معايا في فيديو جديد. فضلا وليس امرا، لو اول مرة تشوفوا القناة اعملوا اشتراك وتفعيل الجرس ولايك للفيديو، واكتبوا لي كومنت اخر الفيديو مين حصل معاه اللي حصل معانا ده، او شاف حد حصل معاه اللي حصل اللي انا هحكيه في الفيديو ده. طبعا انا بقالي فتره مختفيه، انتم متعودين مني ان انا بنزل خروجات وشواطئ واماكن خروجات وفسح في اسكندريه. بقالي فتره مختفيه الفتره دي. انا كان المفروض ان انا اسافر مطروح. طبعا سفريه مطروح حصل فيها كام دروب كده واتاجلت كام مره واتلغت كام مره، فما بقتش انزل واصور فيديوهات، وقلت لما اروح ان انا هصور وانزل لكم الفيديو يوم بيومه، كل يوم ينزل او على الاقل اصور الفيديو وانزله تاني يوم. المهم جينا عشان نروح مطروح، ما حصلش نصيب وما رحناش، واتأجلت 3 ايام. بعد كده جينا تاني كنا حاجزين في مكان، المكان ده يعتبر ان هو فندق. برضو جينا والموضوع اتلغى وحصلت ظروف وما رحناش. جينا تالت مرة ومش نفهم ان دي اشارة ما نروحش، لا لا مصممين برضو ان احنا نروح. فالمهم جينا بقى ان احنا تالت مرة دي ان احنا هنروح. الموضوع اتأجل، بس اتأجل واحنا رايحين، يعني مش اتأجل واحنا مش عارفين هنروح امتى، لا اتأجل واحنا عارفين ان احنا هنسافر وهنروح. تمام. جينا اليوم ده المفروض ان السفر كان هيكون الساعة 3 العصر. قلنا لا احنا هنسافر من بدري عشان نوصل من بدري، عشان لو حبينا ان احنا ننام ونرتاح من الطريق نروح ونسهر بالليل. المهم رحنا انا واخواتي الكبار وماما واولاد اخواتي، وطبعا ايه يعني سفرية ومصيف عائلي جدا. تمام. واحنا نادرا لما بنروح مطروح، بس احنا بنحب مطروح جدا. ومن اكتر الشواطئ، يعني انا عندي ناس في اسرتي بيحبوا شواطئ مطروح اكتر من شواطئ اسكندريه. انا بالنسبه لي بحب الاتنين جدا، دي ليها مميزات وعيوب ودي ليها مميزات وعيوب بالنسبه لي، او الاتنين مفهومش عيوبهم، عيوبهم ما تتذكرش. اي مكان فيه بحر ما بحبش ان انا يكون ليه عيوب. المهم جينا سافرنا واحنا في الطريق اكتشفنا ان هم بيقولوا لنا ان المكان اللي احنا رايحين نقعد فيه، والمكان ده حلو قوي، وكل اللي احنا نعرفهم مجربين المكان ومشكرين فيه جدا. غير ان انا حد من اخواتي كمان كان حاجز في نفس المكان ده قبل كده الصيف اللي قبل اللي فات، وكان المكان حلو جدا. تمام. جينا واحنا في الطريق اكتشفنا ان المكان لا مش هينفع النهارده، هينفع كمان ايه، كمان 3 ايام. فقلنا ايه ده، طب احنا خلاص سافرنا. فاكتشفنا ان هم كانوا باعتين لنا في الرسالة، يعني ان هو احنا عشان اجلنا كذا مرة ان التأكيد هيكون في نفس اليوم، واحنا كان المفروض نسافر من عندنا الساعة 3. هم ردوا علينا كانت الساعة 1. فطبعا مش حاجة حلوة منهم دي، يعني دي حاجة ما كانتش حلوة. وفي نفس الوقت احنا كنا سافرنا قبل كده، فقلنا خلاص هنكمل وهنروح نقعد في مكان احنا مش عارفينه، مكان هنشوف لما نوصل هناك هنشوف ونجرب. فلما جينا رحنا هناك قلنا احنا كده كده حاجزين مدة، والمدة دي دافعين فيها فلوس، وفلوس كتيرة، وفي مكان محترم جدا ومكان حلو جدا. ليه؟ وبعدين احنا كده هنقعد فوق المدة مدة، يعني احنا لو رايحين هنقعد اسبوع، احنا كده لا هنقعد 10 ايام. اسبوع اللي احنا حاجزينه و3 ايام في مكان تاني. فال3 ايام دول احنا شفنا حد من اللي هم بيأجروا. احنا بصراحة استرخصنا من الاخر، استرخصنا يعني. قلنا ايه، لا احنا كده كده ايه دافعين ومظبطين نفسنا بقى والميزانية والدنيا تمام. فخلاص ال3 ايام دول نقعدهم في اي شقة وخلاص. فشوفنا حد من الناس اللي هي بتأجر اماكن هناك واوريدي يعني. رحنا وقلنا ايه هي مجرد ايه نومة والدنيا تمام والواحد يرتاح. المهم رحنا المكان مقبول. بعيد عن البحر مش قريب من البحر. الشقة مقبولة، مش هقول ان هي حلوة او متوسطة لكن هي مقبولة. فيها اوض اللي احنا نعرف ننام فيها. المكان فيه ناس كتير مأجرة. فأخدنا المكان ودفعنا 3 ايام
وعلى فكرة هناك انتوا بتاخدوا يوم 3 ايام 10 ايام اسبوع، انتوا كده كده بتدفعوا تأمين وبتاخدوه انتوا ماشيين تمام، عشان لو اي حاجة اتكسرت اي حاجة كده. فالمهم اخدنا المكان وخلاص بقى، احنا ولا كنا حطينا هدومنا ولا كنا اي حاجة، احنا قلنا كده كده مش هنحط اصلا هدومنا، لان ايه احنا 3 ايام، وحتى لو هم 3 ايام احنا يا دوبك هنطلع على قد الحاجات اللي احنا هنستخدمها. احنا رحنا مقتولين نوم، لان حر وشمس وطريق، وفي نفس الوقت صدمة، حصلت توتر في الطريق المكان اللي احنا رايحينه والكلام ده، فقلنا ان احنا ايه هنرتاح وننام. المهم محدش نام، هو كله ايه يعني ما بين النوم وما بين ان هو صاحي، اذا فجأة احنا نسمع صوت في الريسبشن او في الصالة، هي صالة يعني متعتبرش ريسبشن. فسمعنا صوت فقلنا ايه يعني، انا كانت جنبي ماما وكان جنبي عيال اخواتي، فقلت حد بقى من اخواتي اللي هو ايه صح، ف او محدش نام، فانا قلت اطلع اشوفهم، هما ما ناموش. فرحت طالعه ما لقيتش اي حد بره، فاللي هو ايه ده، إيه الصوت ده؟ انا وانا بره ومفيش حد. انا اصلا من النوع اللي انا بخاف اصلا، انا ما عندي فوبيا من اي حاجه ان انا اسمعها وكده، وانا بره سامعه ورايا كأن الفازه اتخبطت في الحيطه، فاللي هو ايه ده، بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاللي هو مفيش حد واقف، وانا عماله انادي اخواتي باسمائهم، اللي هو انت حد صحى، انت حد فيكم موجود، اللي هو وفي نفس الوقت عايزه بربش ان أنا يمكن عينيا فيها حاجه قله نوم، عماله اقول لنفسي وانا ماشيه وانا نايمه انا بحلم ولا ايه. بعد كده لقيتهم هم على صوتي طلعوا قالوا لي في ايه، قلت لهم حصل كذا كذا كذا، قالوا لي لا ده تلاقيكي بتتخيلي، قلت لهم ممكن، قالوا لي قله نوم وروحي نامي، وقعدنا نهزر ومش عارفه ايه، وروحي نامي، ورحت داخله ونايمه. نمت تقريبا هي نص ساعه، واللي خلاني انام حرفيا ان انا ما كنتش شاكه في اي حاجه، وفي نفس الوقت كانت جنبي ماما صاحيه، فانا نمت مطمنه ان ماما صاحيه. فصحيت لقيت ماما لسه صاحيه، ونمت نص ساعه بس، رغم ان انا المفروض كنت اروح في النوم، بس قلت عشان مكان جديد وانا ما بعرفش انام بره بيتنا. فالمهم صحيت لقيت ماما صاحيه، قلت لها ماما ما نمتيش؟ قالت لي لا ما نمتش، انا سامعه صوت خبط بره، هو اخواتك صحيوا؟ قلت لها خبط بره، خبط ايه؟ من كتر خفنا نطلع بره الاوضه، يعني احنا هي قالت لي كده وانا افتكرت الموقف اللي حصل معايا، خفنا نطلع بره الاوضه. رحت متصله على تليفون اخويا، قلت له ايه تعالى، ان هو في الاوضه اللي جنبنا، هما بالظبط 3 اوض نوم، فقلنا لهم ايه، قلنا لهم تعالوا لنا يعني. فالمهم رحت متصله كمان على اخويا التاني، فقلنا لهم دلوقتي حصل كذا كذا، وانت حد فيكم طلع من اوضته؟ قالوا محدش طلع من اوضتنا. فقلت لهم ده انا الموقف اللي انا حكيت لكم عليه دلوقتي ماما بتقول كذا وكذا. راح الفكره ان هم ردوا وقالوا ان هم سمعوا صوت، فافتكروا ان انا وماما واولادهم طلعنا كمان، يعني احنا ايه واخدين اولادهم معانا، هم بيشبطوا فينا وبيشبطوا في ماما عشان جدتهم وكده، وبيشبطوا معايا عشان بلاعبهم وحاجات كده، وبوافق لهم على اي حاجه، فهم ايه قالوا خلاص تمام هيناموا معانا. فالمهم جينا طلعنا، بصينا مفيش اي حاجه، مفيش حد طلع من اوضته اصلا، فاللي هو المفروض كلامي وبعد كده كلام ماما. فالمهم بنبص احنا اصلا قافلين الباب من جوه، يعني حتى لو حد معاه مفتاح تاني او نسخه تانية مش هيعرف ان هو يفتح، عشان في ترباس مقفول من جوه. غير ده وده، هو اصلا الريسبشن او الصاله اللي بقول لكم فيها دي ما فيهاش بلكونه، يعني اللي هو فيها بلكونه ان حد ينط ويدخل، ما فيهاش بلكونه، هي فيها شباك، والشباك ليه حديد، والحديد ليه زي ترباس كده من جوه، يعني حتى لو حد حاول يفتحه من بره هو برضو مش هيعرف يفتحه عشان ليه ترباس من جوه، واحنا قافلينه ومتاكدين منه. فالمهم بصينا يمين شمال ما فيش حاجه، طب الصوت ده جه منين؟ ما نعرفش. هنا بقى كانت المفاجاه اللي لاحظها ابن اخويا، مش انا حتى اللي لاحظتها. راح قايل ايه، قايل عليا ان انا لما قلت على انا سمعت صوت الفازه بتخبط، الفازه كانت هنا اللي هو فين، كانت زي على ترابيزه صغيره لازقه في الحيطه، وكانت بعيده جوه. الترابيزه دي لقيناها فين، عند باب الشقه قدام. هنا بقى احنا كنا كلنا واقفين حرفيا حرفيا مصدومين، ونصنا بيتراش والنص التاني متماسك، انا مش عارفه هم كانوا متماسكين من جوه ومن بره ولا لا، بس انا ولا جوه ولا بره اللي هو حرفيا ولا جوه ولا بره متماسكه، وحرفيا بنهار. وماما اللي نزل عليها يلا نرجع اسكندريه دلوقتي، يلا نمشي دلوقتي. انا ماما اصلا هي ايه مريضه ضغط وعندها القلب وبيجي لها جلطه بعد الشر عليها من ابسط حاجه، فاللي هو يلا نمشي دلوقتي، انا بقول لكم يلا نمشي دلوقتي. طب مش هينفع، طب كذا طب كذا، طب خلاص هو يوم وهيعدي، واليوم التاني هيعدي شبه احنا مش هنبقى قاعدين، واليوم اللي بعده لا يلا نمشي. فالمهم ايه، اخويا مش عارفه ايه الجرأة اللي جات له، وراح يمسك الترابيزه
واللي هو يشيلها يرجعها مكانها. كانت المفاجأة الأنيل والأنيل والأنيل إن الترابيزة ما بتتشالش، كأنها حاجة حديد ولازقة في الأرض. راح فضل يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله. راح أخويا التاني الاتنين ماسكينها تقيلة عليهم، كأنهم ماسكين حاجة صلب، اللي هي ترابيزة خشب صغننة يشيلها عيل في تالتة ابتدائي. اللي هو طبعا انا ما لمستش اي حاجة، واللي هم بيقروا قرآن، اخويا قال لا احنا هنشغل قرآن ومش عارفة ايه، طب نمشي دلوقتي، طب نكلم صاحب الشقة، طب مش عارفة ايه. خلاص بقى الدنيا ليلت. الفكرة ان الدنيا ليلت، وفي اطفال وفي ماما ست كبيرة ومعاهم بنات انا ومعاهم مراتاتهم واختي واولادها، فهنروح فين دلوقتي؟ فالمهم رحنا قررنا بقى ان احنا ايه، خلاص احنا نقعد نعدي الليلة دي. فالمهم فضلنا بقى قاعدين في نفس الصالة دي او نفس الريسبشن ده. خلاص سكتنا، هو عمالين نعدي ايه، نصايب ورا نصايب ورا نصايب وحاجات كده يا ربنا ما يكتبها على حد ابدا. هوب بنسمع صوت ميه، كأن حاجة، حد ماسك حاجة، مثلا كأنكم ماسكين مثلا ايه، تفاحية، ماسكين ايا كان يعني، وبتغسلوها تحت حنفية المطبخ. فاللي هو ايه، كلنا متمسمرين في مكاننا حرفيا. ايه ده؟ كلمنا صاحب الشقة قال لا ده ما فيش حاجة، ده والله الدنيا تمام، انتوا في ايه؟ الفكرة ان احنا بقى صاحيين، يعني احنا شكينا ان يكون مثلا ايه، صاحب الشقة بيخوف الناس اللي موجودة، في حد عايز الشقة بيخوف الناس اللي موجودة، بس هيدخل منين؟ ملهاش اي منط ولا اي مدخل ولا اي حاجة، اللي هو كل ده يعني ازاي؟ فملهاش اي حاجة. وفي نفس الوقت هو واحد بيأجرها، هيخوف الموجودين فيها ليه؟ الا بقى لو حد عايز يشتريها ويكره الناس فيها، فهو اللي دخل. طب دخل منين؟ ملهاش اللي هو عارفين اللي هي متقفله من كل حته. فالمهم اخواتي برضو قاموا ودخلوا المطبخ. الفكره ان احنا بنقوم مجموعتين، بنقوم كلنا ونقعد كلنا، نقوم كلنا ونقعد كلنا، عشان ايه؟ كل واحد يسند التاني. المهم جينا قمنا لقينا الميه مفتوحه، بس مفتوحه اللي هي زي ما يقولوا كده ايه، باللغه العاميه زي مفتوحه شويه صغيرين بسيط. بس مش زي الصوت اللي احنا كنا سامعينه. وبرضو نفس الكلام، مفيش اللي هو ايه، حاجة ان هي بتتغسل، بس احنا اللي كنا سامعينه كأنه صوت حاجة بتتغسل. فالمهم اخويا قفل الحنفية واتقفلت عادي جدا، وما عملتش شبه الترابيزة، ولا كأنها حاجة صلب ولا كأنها مش حاجة صلب. و... وراح اخويا بقى شغل قرآن، وقال كل واحد يشغل قرآن على موبايله. طب ننام كلنا في أوضة واحدة، طب مش ننام كلنا في أوضة واحدة. بس فالمهم الليلة دي انا مش عايزة اطول عليكم اكتر من كده، بس الليلة دي عدت وكل واحد يعتبر ان هو نام، يعني النص صاحي النص نايم، النص التاني نايم النص التاني صاحي. وكده كانت شوية من نهار والليل، يعني اللي انا بحكيه لكم ده. وتقريبا انا دلوقتي داخله على 13 دقيقة او ربع ساعة تقريبا، كل ده نهار وليل. جينا بقى ده اليوم اللي بعده. تمام، اليوم اللي بعده ده انا بصراحه هسيبه لكم جزء تاني، يعني انا حاسه ان انا طولت عليكم جدا. تمام، بس هم 3 ايام حرفيا محتاجين كل يوم لوحده. يعني انا الحمد لله، يعني ادام الفيديو ده نزل لكم يبقى الحمد لله احنا بخير وانا بخير، والايام عدت. بس الفيديو ده انا عاملاه مخصوص عشان كل واحد ما يقعش في الغلطه اللي احنا وقعنا فيها. بس احنا قعدنا تاني يوم، للأسف مش عارفة غباء مننا ولا لأ، قعدنا تاني يوم، يعني تاني يوم بليلة وتالت يوم بليلة، لحد بقى ما رحنا المكان اللي احنا كنا رايحينه. المكان اللي احنا كنا رايحينه ما حصلش فيه اي حاجة من دي تماما، وكان مريح فوق خيالنا. فانا هنزل لكم الفيديو ده وبعده هنزل لكم جزء تاني. هحاول في الجزء التاني، رغم ان هو احداثه كتيرة قوي بقى، يعني التاني في حصل فيه اكتر من اللي انا حكيته في الجزء ده، والتالت حصل فيه اكتر. فانا هحاول ان انا انزل لكم الجزء التاني واحكي لكم فيه اليومين على بعض. لو ما قدرتش برضه هنزله لكم على جزئين. بس زي ما قلت لكم في اول الفيديو، فضلا وليس امرا، ما تنسوش ان انتوا تعملوا اشتراك وتفعيل الجرس ولايك للفيديو عشان ما انزل الفيديو التاني يوصل لكم. وكمان اكتبوا لي كومنت حد حصل معاه اللي انا بحكيه ده ولا لا، او شايف حد من قرايبه حصل اللي احنا شفناه. واللي احنا شفناه ده ايه يعني، او اللي ما شفناهوش سمعناه ده عبارة عن ايه. يعني كان في حد اعوذ بالله، ولا ده من صحاب الشقة، ولا دي اوهام عشان مكان احنا مش ضامنينه ومكان مش عارفينه. مش عارفة، بس اكتبوا لي يعني ايه ردكم عقبال ما انزل لكم الجزء التاني، لان الجزء التاني فيه حاجات هتوهمكم حرفيا يعني.
بس فحبيت ان انا احكي معاكم الفيديو ده، واشوفكم في الفيديو الجاي على خير، وربنا ما يوقع حد في اي حاجة من اللي احنا شفناها. وفي امان الله، وهكمل لكم الجزء الجاي، استنوه، ومع السلامة.